عليكم السلام. محمود التريني. اييه، هو هذا. ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يخليك. الله يكبر بك. ça va مزيان، الحمد لله. والله الا ça va، الحمد لله، كلشي على خير. بارك الله. الله يكبر بك، شكون معاك؟ معك نوال من قنيطرة. اييه، شحال في عمرك نوال؟ 27. باغا ديري ال test؟ الانوار تا هو من قنيطرة. شحال في عمرو؟ 35. صحاب شوية مع بعضياتكم؟ ودابا شي 6 شهور هكاك. شنو العلاقة اللي كتجمعك به؟ نعم؟ شنو العلاقة اللي كتجمعك به؟ حب، خطوبه، زواج؟ ايه، نقولوا حب. OK، ادي لي الرقم بتاعها، صفر بتاعو. ايه، فين؟ شنو بلاصة؟ تما نيت في قنيطرة. عسكر ولا مخزن؟ لا، في العسكر. OK، الو، السلام عليكم. عليكم السلام. استاذ انوار، مساء الورد والياسمين ومساء النور والسرور. كي داير سيدي انوار؟ لاباس عليك؟ بخير؟ اللهم لك الحمد. الله يطول لي عمرك. كي دايرين العائله؟ الاحوال ديالكم؟ كلشي على خير؟ اللهم لك الحمد. الحمد لله. نهار كبير هذاك، ما فيقتك من النعاس؟ لا، مازال ما. مازال فايق. ايوا مزيان، بعدا نخليوك تنعس على واحد الخبيرة اللي غادي تخليك تنعس وانت مبتسم ما شاء الله. ان شاء الله. الله يطول لي عمرك. ما عرفتي شكون اللي معاك؟ لا، ما عرفتش. معايا السي انوار من مدينة القنيطره، سن 35 سنه. قبل ما نقدم لك راسي غنسولك واحد السؤال، واش كتصنت شوية للراديو ولا لا؟ شويه. جميل جدا. donc نقدم لك راسي، معك مصطفى ابوكو، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا موجة 96 04. فايت ليك سامع بالبرنامج ديالنا؟ عندك شي معلومات عليه ولا والو؟ ما عنديش. جميل جدا، هذه فرصة سعيدة تعرف على البرنامج ديالنا أستاذ أنوار، ولما لا حتى أنت إن شاء الله في يوم من الأيام تولي من المتابعين جداد ديالنا، فغادي تشرفنا أكيد. أنوار، جانا اتصال من عند واحد الأنسة وراها كتسمع فيك دابا، هي اللي زودتنا بالرقم ديالك وهذه المعلومات كذلك باش نتصلوا بك. قالت لنا بلي يلاه تعرفتي عليها مؤخرا شي شهر ولا شهرين، وحاليا كتجمعكم شبه علاقة حب. هي ما قالتش علاقة حب، ولكن قالت باللي ولا شوية الاهتمام وكتحس من جهتك بشي حاجه، وعلى هذا الاساس اتصلات بغات دير لك واحد ال surprise، وفي نفس الوقت عندها شي هضره في حقك بغات تبوح لك بها من خلال البرنامج ديالنا. ابوكو تشدني نقول هذا ابوكو، خلي بقات لي. حطيت لكم في ال groupe قبل ما ندير live، كنت كنوجد الكميات. الو، oui، تقطع عليك من عندك ولا ال réseau؟ نعم، ال réseau. ماشي مشكل. كما قلت لك، هذه واحد البنت باغا دير لك واحد ال surprise وعندها شي هضره في حقك بغات تبوح لك بها من خلال البرنامج ديالنا، وراه كتسمع فيك انوار، مستعد تهضر معنا؟ ندوزها لك. مرحبا. يلا، قبل ما ندوزها لك، شكون هي هاد الانسة اللي متوقعه متصلة على قبلك؟ ولا داعي لذكر النسب ديالها، غير الاسم الاول يكفي. ما فهمتيني ما. يلا. ما عرفتش شكون يكون. واخا، انا نسولك واحد السؤال وهو غادي تجاوبني به على هذا السؤال الاول. عندك شي بنت في حياتك ولا لا؟ مهم. صافي، donc راه هي اللي متصلة بينا. شنو الاسم ديالها؟ ولا داعي لذكر النسب. اسمح لي، ما نقدرش نقول السمية. ما تعطيناش النسب، غير الاسم، بمعنى الاسم راه ما شاء الله الملايين ديال البنات غادي يكونوا بهذا الاسم هذا، وغادي يكونوا غير في الجيران ديالكم تا بزاف البنات في هذا الاسم، يعني ماشي شي حاجة اللي خصوصية 100%. اسم فقط، غير الاسم الاول ديالها. حنا عندنا الاسم ديالك وعندنا ديالها كذلك، يعني غير للتاكيد فقط، شنو هو الاسم الاول باش كيبدا الاسم ديالها فقط، النسب ما تقولوش. اش غنقول لك، ما نقدرش نقول شي. واخا، ماشي مشكل. انت الاسم ديالك انوار، الحرف الاول باش كيبدا الاسم ديالك هو الالف ا. هاد البنت اللي انت كتهضر عليها ما تعطيناش الاسم ديالها، وانما عطينا غير الحرف الاول من الاسم ديالها، ماشي مشكل. اش غنقول لك؟ حرف الاول فقط، وغندوزها لك مباشرة تهضر معاك. تفضل. وما يدوزها ليا انا. قبل ما ندوزها لك، شنو هو الحرف الاول باش كيبدا الاسم ديالها؟ الحرف الاول فقط. ما حيت vraiment ما متوقعش انا. ايوا راه باغا دير لك واحد المفاجاة صراحه، حنا فاش سمعناها وعجبنا الحال، فما بالك انت اللي معني بالامر. يلا تفضل. تفضل. شنو هو الحرف الاول باش كيبدا الاسم ديالها؟ لا شوف دابا باش تعرف واحد الحاجة، حنا علاش كنسولو، علاش انا بامكاني ندوزها لك مباشرة وتهضر معاها، غير حنا للتاكيد باش انت ملي غتهضر مع هاد البنت اللي متصلة على قبلك تكون انت عارف اصلا مع من غتهضر من ال départ. ما نبغيوش حنا بنت باغا دير مفاجاة، او مثلا يكون دري باغي يدير surprise لواحد البنت اللي مصاحب معاها ولا خاطبها ولا مزوج بها ويقول لها هذيك شكون، فهمتي؟ دابا حاليا المكالمة غير بيني وبينك، مازال هي ما كتسمعش، mais الا كان قلتي الحرف الاول من الاسم ديالها ولا الاسم الاول وما كانش هو، راه غادي نبهك ونقول لك بلي راه ماشي هي، باش ماشي تهضر وتبقى تقول لك شكون، فهمتي كيفاش؟ donc شكون هي هاد البنت اللي متوقع انت متصل على قبلك؟ شنو هو؟ خليك معايا شوف ال système. فعلا الحرف الاول ديال البنت اللي متصلة بينا استاذ انوار كيبدا بال A. Donc شنو هو الاسم؟ راه هو دابا غير قول الاسم. لا ما يعني ما غاديش. شحال وانت وهاد البنت مع بعضياتكم؟ نبقاو متفقين على الاتفاق الاول. ايه واخ. الحرف الاول دوزها ليا. OK يلاه لحظات وغندوزوها لك. اوال. لا اوال. كتسمعني اوال؟ كنسمعك. عطاك. استاذ انور. Oui. حاليا البنت كتسمع فيك، شي كلمة تبغي تقولها ليها قبل ما تهضر معاك؟ دابا راه كتسمع فيك. لا شي كلمة في حقها، à part surprise اللي باغا دير لك، ولا شي كلمة في حقها، شي حاجة تبغي تقولها ليها امام هاد الناس اللي كيسمعوا لكم، هاد الالاف ديال هاد الناس اللي كيسمعوا لكم حاليا. وتحية للناس القنيطره. ايوا كنقول لها يعني مادام فكرت فيا في هاد الوقيته وعلى المباشر، نقول لها نتمناو يكون الخير قدام بيناتنا اكثر واكثر. هضري معاه عطاك. احسن كلمة السمية. قالت لك علاش ما قدرتيش تكمل السمية، بقى فيها الحال، عرفت غيبقى فيها الحال سبحان الله. ربي لما كمل لها السمية. لا لا ايوا حشومه، انا جاتني ثقيلة بلاصتها، انت السميته ما قدرتيش تخرجها. عادي تقول لها فلانه كبر بها كما كبرات بيك. تفضل. عرفتي علاش هي شكات باللي انت قلتي بلاتي خليك معايا، بلاتي دابا حيدت ليها الصوت ما بغيتهاش تسمع. حنا البرنامج ديالنا ما كنبغيوش يوقعوا فيه مشاكل، عكس ما كنبغيو انكم ملي تقطعوا l'appel تمشيو تهضروا في privé بيناتكم وتكون الفرحة فهمتي، تعم عليكم الفرحة. هي راه عطاتنا سميتها في الاول قدام المستمعين وعطاتنا الاسم ديالك، بمعنى ماشي شي حاجة اللي حنا ما عارفينهاش، واش فهمتي؟ غير انا شخصيا اللي كنهضر معاك ما نقدرش نقول الاسم ديالها، عكس الا قلتي انت فلانه، واش فهمتي كيفاش؟ بمعنى ماشي شي حاجة. يلا انا ندوز عليك. OK كتسمعني سي انوار؟ OK كتسمعني دابا؟ Oui كنسمعك، انا كنسمعك مزيان. عاق والله الا عاق بالقلب، عاق لالا اوال، عاق لالا اوال، عاق. عرفتي اش دار لي ديك ديال الو؟ دابا غيمشي كيصوني عليها، عرفتو ماشي عليك، راه غيصوني على غيقول اي قالت لك لا ما غيصونيش، لا حنا عرفنا ما غيصونيش عليك. يا ربي ما تجاوبوش. ها هو كيصوني. الو oui، هي كتهضر معنا وقالت لنا بلي كتصل بها. كنتصل بها؟ كنتصل حتى شي حد. ايوا راه ما اتصلش بك، راه ماشي هو اللي اتصل بك بديك النمرة. OK هضري مع انيسة، هضري معاه، هضري معاه. علاش ما كملتيش قالت لك علاش ما كملتيش الاسم ديالها، بقى فيها الحال. الو ما سمعتش. قالت لك علاش ما كملتيش الاسم ديالها، بقى فيها الحال زعما ما قدرتي، ما بحال ما باغيش تبينها. والحاجة بقات مستورة كيسهل فيها. يلا دابا شوف قول ليها السمية ديالها باش يبقى ما يبقاش فيها الحال، وخليها تقول لك ال surprise اللي موجده لك. تفضل تفضل تفضل، قول لي سميتها، واش ما قادرش تقول لها سميتها عباد الله؟ نقول لك يعني اشنو؟ قول قول. واش ما بغيت؟ نعم، اش قلتي يا سي انوار؟ انوار شنو قلتي؟ راه ما كنت oui راه كنسمعك. الو، هضري معاه هضري معاه. الو، دابا ما كيسمعش، راه كيسمع. الو، هاد الو، هاد الو السي انوار راه ديالي، هذا اللي كيهضر معاك السي محمد السريري مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. دابا درنا لك ال test، والبنت اللي متصلة بينا الو هي نوال. عصبني والله لا بقات فيا بالله تتبقى فيك. اجي لهنا نوريك هاد الو، حرام سرقها ليا. الو فكرني غير في راسي. الو جاب ويقطع. اجي لهنا ما حشمش. الو والله يا الو لا بقات فيك. اجي لهنا وراك وراك والزمن طويل. الو مشغول حاليا، المرجو اعاده الاتصال. انت ما تقوليش طفى التليفون. ماشي طفى التليفون، كيصوني على باش يقول لي هذيك الو ديالك. ماشي نعاود نصوني عليه شي شوية. لا الا قال لك كيحشمش. صوني بالخلاوي دابا ما يجاوب. الو كيجاوب وقطع، والله الا جاوب وقطع. صافي راه قلت ليه فلان فلاني طان طان طرطلان. شوفي bloque. لا صافي كون هاني. صافي اختي طفى التليفون ولا كيصوني عليها الله اعلم. المهم الو شكرا اخويا، شكرا اختي العزيزة. 6 شهور ضاعت لك من حياتك، ما يبقاش فيك الحال. انا اللي عليا راني درتو.